جراو عليا من الخدمة، ما بقى عندي والو. وما عندي ما ندير بيك، انا باغا الفلوس والعيشه ديال الهاي، ماشي الجوع. هاني جيت حبيبي، تهنيت من داك المسكين. كتبي غير لي يضحك عليك على قبل الحديد، واخا ربي كبير. كاع الشركات سدوا في وجهي الباب. حتى واحد ما بغى يتيق فاشنو نقدر ندير. شوف هاد الموزه مسكين باغي يولي مدير وهو ما لاقي حتى باش يحسن. كفاية سخريه، انا هنا لمساعدتك. حبسوا الصداع، انا ما كنشوفش اللبسه، كنشوف العقل اللي تحت هاد القشره. عندك فرصة وحده اسي البنان، وريهم شكون انت، انا مامنه بيك. شكرا لك، انا غادي نعطي كل ما عندي. ملي سدات في وجهي الباب ربي حل لي بيبان، بعت كل ما عندي باش نشري اول حاسوب ونخدم على راسي. كتقوي ومسحت دموعي بالخدمة ماشي بالشكوى. كولوا شربوا بيع راسك حبيت جنة، الفلوس كيجيو ويمشيو. ناري شحال غزاله انتي، هاد الخاتم جا معاك، خاصو سلسلة ديال الذهب باش تكمل الهمزة. هاد المونغانا غالية بزاف احبيبي، وقيله هذه هي الفلوس الاخرى اللي عندي في البنك. واش خسارة فيا حبيبتي، انا اللي خرجتك من ديك الدار القديمة، غير شريها، راه غدا غيجيني مشروع كبير وغنردو كلشي دابا لا. ناري كاع الفلوس اللي جمعت في هاد السنوات طيرتها في السمانه. كنت كنصحبو كيبغيني وهو كان كيبغي غير جيبي. سمعي الفريزه، هاد المشروع ديال اوتيل في البحر غادي يرجعنا من اغنى الناس في المغرب، ولكن خاصنا الفلوس، ضروري نجمعو كاع اللي عندنا. ولكن الدار هي اللي بقات ليا من كاع داكشي اللي فات، وطوموبيلي. لا تقلقي، كلشي تيكون بخير. واش باغا تبقاي ساكنة في الذكريات القديمة؟ بيعي دارك اوطوموبيلتك وديري فيا الثقة، شهر واحد وغادي نشري لك فيلا في احسن بلاصة. كل ما كنملك في هاد الدنيا احبيبي، ما يكون غير خاطرك. دابا غتشوفي المشروع كيفاش غيخرج. تسنيني في هاد القهوة، غنمشي نسني الاوراق الاخرى في المحكمة ونجي نديك لعالم اخر. تعطل بزاف، التليفون طافي والقهوة غتسد. يا ربي ما يكونش داكشي اللي في بالي بصح. اللي قالوا عليا مسكين ما عرفوش بلي هاد البنانه كتقسح ملي كيدوز عليها الوقت. هاد العام شركتنا غتولي هي الاولى في السوق. عمري شفت شي حد كيخدم بهذا القلب. هذا الراجل ماشي غير موظف، هذا الراجل فيه النفس ديال بصح. تبارك الله عليك السي البنان، الارباح ديال هاد الشهر خيالية، الشركة بلا بيك كانت غتكون والو. هادشي غير بفضل الثقة اللي عطيتيني ألالة الخوخه، انتي الوحيدة اللي شفتي فيا بطل ملي كلشي شاف فيا ضحية. وانا فرحانة بك بزاف. الخوخه ديما كتعرف الفاكهة اللي قلبها ذهب، وقيل ما بقيتش قادرة نتخيل هاد المكتب بلا بيك. بعت الراجل اللي كان حاطني فوق راسو، وتبعت اللي بغى يحطني تحت رجليه. دقت كاع البيبان، حتى واحد ما بغاني يخمم لي عتبة دارو. الدنيا غادرة بيا، وفي حياتي ما شفت الجوع قد هاد النهار. هاد الشركة كبيرة تبارك الله، يا ربي تكون اخر فرصة ليا، ما بقيتش قادرة نتحمل. انتي اللي صيفطتي ال CV ديال ال ménage، باين عليك عيانه بزاف. عندنا خصاص في ال ménage في واحد الطابق جديد، واش مستعدة؟ لا لا، مستعدة لكل شيء، غير نخدم حلال ونستر راسي. قبلاتني هاد السيدة الله يجازيها بالخير. ايه كيف كنت وكيف وليت، الله يسمح لي منك اراجلي، ظلمتك وظلمت راسي معاك. شوفي هادي جاي كتمسح الغبرة وتجفاها، وقيله كانت حتى هي كتحلم تولي شي حاجة. مسكينه الفاكهة ملي كتدبال كتلح في الزبل. ضحكوا عليا كاع الفواكه حيت ما عارفينش باللي تا انا كنت كنضحك على الراجل اللي كان ساترني في عيلي اللي وصلوني هنا. واش تقبلي تكملي معايا حياتي كزوجة لي؟ حياتي. علاش لا؟ قابله بيك احبيبي وبغيت نكون معاك حياتي كاملة. حبيبتي. عارفه البنان، نهار دخلتي لشركتي حسيت بلي الدنيا باغا تعطيني هديه. نتا ماشي غير مدير ناجح، نتا راجل بقلب كبير. انا اللي خاصني نشكرك، كنت غارق في الظلام ونورتي لي طريقي. الفريزه عطاتني الظهر ملي طحت، والخوخه عطاتني يديها باش نوقف. الحب افعال ماشي غير هضره وكذوب. تبارك الله عليك احبيبي، هاد الشهر جبنا ارباح خيالية، الشركة بلا بيك كانت غتكون والو. اويلي ناري تخوات عليا القهوة، حوايجي كلها ولات توسخات. ماشي مشكل، ما تقلقيش، غنعيط دابا تجينا شي وحده دير ال ménage. انت هو المدير اللي عيط عليا. هذا هو المدير ديال الشركة وزوج ديالي. ماذا؟ انا المدير. اسمح لي، والله ما كنت عارفه، الدنيا دارت بيا وندمت بزاف. سمحوا لي، واش كتعرفوا بعضياتكم؟ لا حبيبتي، ما كنعرفها ما كتعرفني. مسحي الارض مزيان ولا نجيبو شي وحده بلاصتك. ما يمكنش، هذاك هو البنان اللي سمحت فيه فاش كان ما عنده والو. تفضلي جفي هاد القهوة اللي تخوات وكوني سريعه، راه عندنا اجتماع. حبيبي، واش كتعرف هاد السيدة؟ كتشوف فيك بشي طريقه غريبه. لا ما عرفتها، علاش كتقولي هكذا؟ هاد المشروع هو اللي غيخلي لنجاحنا معنى حقيقي. نتا هو النجاح ديالي البنان، معاك وليت كنشوف الدنيا بالوان زاهيه. ديتي لي راجل ديال خوخه، والله الا خليتو ليك، اللي بنيتيه في عام غنهدمو ليك في ليله. شي كيبغيك حيت مولات الشركة ولباس عليك. دابا غتشوفوا في هاد الشباب كيفاش غيبلوا قدام عينين بنانيتو. هاد المادة غتخلي جلدك يتكمش وشعرك يطيح، غتولي شارفه في ليله، وديك الساعة نشوف واش بنانيتو غيبقى يشوف فيك ديك الشوفه. بسم الله عليك الاله خوخيتا، شربي ودوقي المرار اللي دوزتي عليا. ملي تولي خايبة بنانيتو غيلب على الماضي ديالو وغيلقاني انا كنت سناه. ناري شحال جاني العطش، هاد الخدمة ديال اليوم كانت صعيبة بزاف. غير شربي شربي وذوقي المرار اللي دوزتي عليا. يا ربي مالي كنحس بثقل فداتي، قلبي كيتضرب بالجهد ومعدتي كاضرني. شكون هادي؟ هادي ماشي انا، وجهي جمالي في مشى كلشي. حاجة حلي لي الباب. دابا بدا الحساب، ملي تولي شارفه غيعرف بنانيتو بلي الزين كيطير وماضي هو اللي غيبقى. نعس ارتاح حبيبي، هادي اخر مرة غتشوفني فيها، ما بغيتكش تعقل عليا وانا في هاد الحاله. سمح لي يا حبيبي، هاد الخاتم غيبقى امانه عندك حتى نلقى شي حل لهاد المصيبة اللي وقعت ليا. خوخيتا فين مشيتي؟ فين مشيتي يا حبيبتي فهاد اللي وخليتيني؟ خوخيتا علاش مشيتي وخليتيني ونسيتي الحب اللي بيناتنا؟ عافاكم، واش شفتوا هاد السيده؟ واش شفتوا مراتي خرجت ما عرفت فين مشات؟ مسكين باقي كتقلب عليها وهي دابا راها ضحكه مع واحد اخر وفي بلاصة اخرى. شوف هاد التصويره، ها خوخيتا ديالك كانت ناوية تهرب هادي شحال، انت اللي كنتي نيه ومكلخ. لا ما يمكنش خوخيتا عمرها دير فيها هكذا، يا كتبغيني وانا كنبغيها. نساها ابنانيتو، هي ما كتستاهلش دموعك، انا اللي غنبقى جنبك. زين والهمه ماشي ديك شارفه اللي هربات. توحشتيني يا حبيبي، شفتك بوحدك وقلت نجي نونسك بحال ايام زمان. نساها خوخيتا خلاتك حيت ما عمرها بغاتك، انا اللي بقيت لك. شوف فيا، انا ندمت او غادي نعوض لك كل شي حبيبه ديالي. بعدي مني، كيسحاب ليك هاد الصباغه غتنسيني في خوخيتا؟ نتي ما تسويش حتى ظفر من رجلين ديك السيدة اللي كتهضري عليا، ما تنسيش شنو درتي ليا. خرجي عليا ولبسي حوايج ال ménage ديالك، تماك هي بلاصتك الحقيقية.